السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. وش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب العالمين. اوجانا الضيف العزيز، الضيف المبارك شهر رمضان، الله يدخلوا علينا بالصحة والهنا ان شاء الله، علينا وعلى كامل الجزائر وعلى كامل أمة محمد صلى الله عليه وسلم. عندنا بريوش للسحور اليوم للناس اللي تحب تسحر بالبريوش، وانا منهم. ندخلوا في المقادير. عندنا 2 كيسان حليب، اي نوع، اي كاس يكون عندك. عندي زوج كيسان تاع الحليب، يكون دافي، يكون دافي مليح خاطر رانا في البرد والشتاء على بالكم. قلنا 2 كيسان حليب ونص كاس سكر ونص كاس زيت وبيضة وبياض بيضة نخليو الصفار ندهنو به. اكو تشوفوا عندنا 2 بيضات، نستعملوا بيضة وبياض بيضة، والصفار ندهنو به البريوش. وعندنا نص مغرفه، حتى المغرفه صغيره تاع قهوه ملح، باسكو البريوش كان ما نديروش الملح ما يجيش ينتكل، يجي صامت بزاف. عندنا 2 مغارف تاع الخميره. هنا قلنا درنا 2 كيسان حليب، درنا نص كاس تاع السكر. هنايا 2 مغارف تاع الخميره، خميره الخبز. هكذا خدموا كل حاجة بمراحلها. هنا عندي لافاني، واللي تحب تسكرفج تشينا دير تسكرفج التشينا، يجي بنين بزاف البريوش بزاف تاع التشينا. وهنايا عندنا قلنا البيضة الأولى والبيضة الثانية ندو منها غير البايض، الصفار نقرديوه نخليوه نديرو به لا دوغور. درنا كامل المقادير. نخليو هاد الخميره والحليب والسكر والبيض، نزيدو عليهم 4 مغارف كبار تاع الفارينه، ونخليو هذا الخليط يخمر، يتفاعل، نخليوه واحد 10 دقائق. ندير هنا هذوك 4 مغارف تاع الفارينه ونخليوه يولي لنا شغل انموس هكا، باش هذاك الراحه اللي تاخذها هذا الاختمار يعطينا عجينه شابه. نحركهم ونخليهم. كاين بزاف ناس تحب تسحر بالبريوش وانا وحده منهم. قهوه حليب مع حبه بريوش، يعني الدنيا وما فيها. نحب بزاف نسحر به، وكاين بزاف ناس اللي يشربوا القهوه على السحور يعني. والبريوش يشبع ويقنع ويشد في الكرش يعني، والله غير. وسورتو لا كان بريوش بنين كيما هذا تاع اليوم، مفشفش وش نقول لكم. هنايا بعد نشوفوا كيفاش خمرت معنا، داتنا هذيك الاخر العموس هذيك. زدت نص كاس تاع الزيت، وزدت نص مغرفه تاع قهوه تاع الملح، من نص مغرفه حتى المغرفه ممسوحه. وهنا ندير الفارينه، نديرو الفارينه تاعنا. الفارينه سا ديبون، كاينه فارينه على بالكم اللي تشرب وكاينه فارينه ما تشربش. هي هنا تقدر تديلكم حتى 6 كيسان تاع فارينه. انا راني ما عبرتش، بصح هي تديلكم حتى 6 كيسان تاع الفارينه. وانتي يا شوفي ديري وشوفي. هي عجينه البريوش ما تجيش يابسه، اذا ما جاتك يابسه يجي مدكن ويجي كامل ماشي شباب. دوك تشوفوا كيفاش تخرج معنا، لازم تكون طريه وتتلاصق، طريه تجي ما تجيش كامل يابسه. درت هنايا باكي تاع الخميره تاع الكاطو، درت ساشي واحد تاع الخميره تاع الكاطو. انتوما ماشي لازم تستعملوا البيتخا البنات، انا برك باش نسرع. انتوما هاد العمليه 5 دقائق بيدك خلاص. لمي ديك الفارينه 5 دقائق بيديك آه وخلاص، يعني ماشي لازم البيتخا عفوا. وعلى بالكم في رمضان والوقت ضيق والطياب وكامل، اللي تكون عندها البيتخا لا غير تستعملها، خاطش علاش ما تضيعيش الوقت. هذا على واش غير على جل عوض ما تستهلكي بيديك 7 دقائق في البيتخا بيه فيه 3 دقائق انت راهي تلايمت معاك خلاص سي بون. هنايا شوفوا كيفاش العجينه، شوفوها كيفاش ماشي يابسه طريه تتلاصق. هنا مانيش حنزيد لها خلاص الفارينه. هنايا كنت زدت لها مغرفه كبيره تاع الزبده، او فاتني الحديث. هنا لا شتو راني زدت لها مغرفه كبيره تاع الزبده تكون طريه.
وشوفوا العجينه كيفاش لازم تكون. شتو كيفاش راهي طريه وتتلاصق. انا نحيتها نلايمها شويه شويه بيديا ونخليها تخمر. نخليوها تخمر. نقولوا اذا كان المضرب دافي نص ساعه، واذا كان البرد والاخر خليها نورمال. تشوفيها طلعت لك قادره تروح لك حتى ساعه غير ربع. قد ما خمرت قد ما تعطينا نتيجه شابه وبريوش شباب. انا هنا كانت الكوزينه دافيه خليتها نص ساعه، نص ساعه طلعت مليح. ما نتقلقوش عليها. مام البنات مام كي ديروها بيديكم، لموا غير العجينه، لموها هكذا مليح مليح 3 دقائق 5 دقائق خلاص. شتو العجينه كيفاش راني نوريلكم بلي راهي طريه. متيبسوهاش بالك تيبسوها. قلت لكم في هذا المقادير تاع 2 كيسان حليب تعطيكم تديلكم واحد 6 كيسان فارينه. وراكو شفتوا كيفاش يكون القوام تاعها. هنا خمرت معايا انتفخت مليح مليح. هنا نحيها نرش سطح العامل بشويه فارينه، ولا تقدروا تدهنوا بالزيت نتوما وما حبيتوا واش ساعدكم هذاك هو. وهاد العبر تاع 2 كيسان راح يعطيكم يعني يعطيكم كما حنا نقولوا كميه مليحه. انا واقيلا عطاتني 14 ولا 15 حبه، وانا الحبات تاع البريوش تاوعي درتهم كبار، يعني مع يزيدوا ينتفخوا تولي الحبه الله يبارك وجا من هي. نتوما تحبوا تصغروهم صغروهم. انتي كي تخدمي هكذا الناس اللي تسحر به ديري حبيبات في الكونجيلاتور. انا وحده من الناس ندير هكذا. ديري حبيبات في الكونجيلاتور في السهره، موري اللي تسهروا كامل. صادي بون واحد يقرا قران ولا اللي يرقد ولا تجبدي من الكونجيلاتور قسمه تستهلكو. وعلى السحور كي تنوضي للفجر تاعك تصيبيه ولا طري تشربوا به قهوتكم تسحروا به. ولا مام في الايامات العاديه تشربوا به قهوه حليب. ومام كي يطيب في نهارو تخبيوه في نهارو كي تجبدوه شغل طاب اليوم وجد اليوم، يعني ماشي حاجه تبدل اللوغو تاعو ولا بالعكس. هذيك كما يقول لك افكار وتدبيرات. هذا ما كان البنات. هنايا راني نحشي فيه بالشوكولا تاختيني، ولا احشيوه بواش حبيتو، ولا خليوه هكاك ما تقدروا تخليوه هكاك ما ديرولو والو. يعني نتوما واش ما حبيتو نتوما واش ما عندكم. انا كاين حبيبات حشيتهم بهذه الشوكولا، وكاين حبيبات درت لهم المعجون. مام كي درت لهم المعجون جا بزاف بنين. درت المعجون تاع التينا جا بزاف هايل. نخليوه نديروه في سنيوه. تحبوا ديروا سنيوه يعني كبيره ولا يعني ولا سنيوه صغيره ديروها كشغل هذيك على شكل خليه النحل كما يقولوا لها مدوره تجي ثاني شابه. احنا الفايده تاعنا يطيب. هذه هي. قلت لكم كاين حبيبات درت لهم المعجون، كاين حبيبات درت لهم هاد الشوكولا. وبالنسبه للحجم تقدروا تصغروا على هكا. انا درتو شويه كبير، مع على بالكم يزيد يخمر يزيد في الحجم بزاف ماشي بزاف ما يزيد في الحجم تاعو. وقلت لكم الكميه اللي مدها لكم هي كميه مليحه. دز العبر تاع 2 كيسان حليب تعطيكم كميه يعني لاباس بيها. هذه هي. بعد ما كي نشكلوه هكذا نحشيوه ونديروه كرات، نزيدو نخليوه يخمر ندهنوه بالصفر تاع البيض. انا الصفر تاع البيض درتلو شويه حليب، ودوك تشوف معايا درتلو شويه لافاني. كي يولي يطيب الدار تولي ريحتها الله يبارك. منين ريحه البريوش. هذه هي. وسهل ويعني يندر فوق بوقفه ويعني مام في الخميور قلت لكم كي تكون الدنيا دافيه من ياخذ لكم نص ساعه يخمر لكم. وثانيك الحاجه المهمه انه بنين والله غير خفيف. كي نقول لكم ريشه تاكلي حبيبه ما تشبعيش. وما يمكن نسحروا به قلت لكم يقنع يشد يعني هايل في السحور هو ولا المسفوف طعم بالزبيب.
يعني نحرصوا في سحورنا يكون سحور صحي. يعني احنا عندنا ساعات صيام طويلة باش تشد الحاجة في الجسم تاعنا، مسفوف بالزبيب والحليب ولا اللبن ولا الرايب، بريوش هكذايا. يعني سختو اللي عندهم مراهقين يصوموا، سختو يعني لازم في السحور نتهلاو شوية في الغذاء تاعنا. قلت لكم هنايا ندهنوهم، شوفوا كي طابوا، شوفوا كيفاش خفاف مفشفشين، الله الله عليهم. شو نقول لكم، يعني اللي تسيد الوصفة والله غير ما تندم عليها. هنايا التزيين اختياري، انا حبيت ندير له شويه سكر كلاص من الفوق، درت هنايا الاخر تاع الهلال بالياده تاع السحور تاع رمضان. شوفوا كيفاش من الداخل تحسبيها قطن. ان شاء الله تسيوه ويخرج معاكم هكذا بهذه الطريقة إن شاء الله. إلى هنا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونقول لكم رمضانكم بالصحة والهنا إن شاء الله. إن شاء الله الصيام مقبول وقيام مقبول إن شاء الله، وإن شاء الله ربي يعطيكم ما تتمناو. ويستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، في أمان الله. المجد لكل امرأة تستطيع أن تتجاوز بؤس الأيام والأشخاص والمواقف السيئة أيضا بابتسامة ساخرة، لكل امرأة أنيقة شجاعة تحارب لأجل الوصول إلى أحلامها المنتظرة، لكل امرأة تجعل من أخطائها بدايات أجمل. المجد لكل امرأة تؤمن بنفسها، تتمسك بمبادئها، تسعى وتثابر لتحقيق ذاتها وأمنياتها المرتبة في ظل صراعها مع واقعها الفوضوي. المجد لكل امرأة واثقة بقدراتها، تؤمن أن عقلها يغير أمة كاملة، لكل امرأة قيادية تؤمن أنها قادرة على افتكاك أحلامها من كف الحياة ولو بعد حين. رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب. بك ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب، يا صائما للشهر محتسبا له، بشراك مغفرة بغير حساب.